السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عباس. إذا كنت تريد إنقاص وزنك بشكل صحي، تناول نظاما غذائيا مليء بالألياف بشكل طبيعي ومنخفض في كثافة السعرات الحرارية، مما يسمح للأشخاص بتناول الطعام الذي يحتاجونه بغض النظر إلى معرفة عدد السعرات الحرارية أو التحكم فيها. هذا النظام الغذائي الذي نقصده هو الذي يقلل من تناول اللحوم والبيض ومنتجات الألبان والمنتجات المصنعة، ويزيد من تناول الفواكه والخضروات والبقوليات مثل الفاصوليا والحبوب الكاملة والمكسرات والبذور وعيش الغراب، وهو أساسا طعام حقيقي ينمو من الأرض. هذه هي أفضل الخيارات الصحية لنا جميعا. هذا النظام الغذائي لو التزمت به يمكنك أن تحصل على دفعة من الطاقة وهضم أفضل ونوم أفضل، وبالتالي تحسين جودة الطعام بديلا عن تقليل كمية الطعام بحيث لا تكون جائعا. لا يهم ما يأكل الناس في أعياد ميلادهم أو الأعياد أو المناسبات الأخرى، إنها القرارات اليومية التي تتراكم بالفعل. لذلك من المهم تناول أكبر عدد ممكن من الأطعمة النباتية الكاملة باستمرار. هناك 8 طرق لفقدان الوزن لتسهيل عملية التخسيس. 1. السعرات الحرارية. في الواقع قد يكون تناول الأطعمة ذات السعرات الحرارية في وقت مبكر من اليوم في الصباح أكثر من المساء أسهل في فقدان الوزن، ذلك أن الطعام يمكن أن يكون له تأثير مختلف بناء على إيقاعات الجسم اليومية. في الحقيقة أن 2000 سعر حراري يتم تناولها في الصباح هي أقل تسمينا من تناول نفس 2000 سعر حراري نفس الكمية من الطعام ونفس الأطعمة في الليل، وهذا أمر مثير للدهشة بالنسبة لي. وتجدر الإشارة أولا إلى أن نجعل وجبة الإفطار هي الوجبة الرئيسية في اليوم هو الأنسب، لكن الكثير من الناس لا يستيقظون وهم جائعون. الخيار الثاني هو جعل الغداء الوجبة الرئيسية في اليوم، وهو نمط حياة صحي تتبع العديد من ثقافات البحر الأبيض المتوسط. 2. الصيام المتقطع. إن النوع الوحيد من الصيام المتقطع الذي يبدو أنه يعمل حقا هو التغذية المقيدة بالوقت أو الضغط على تناول الطعام اليومي للشخص في نافذة زمنية معينة 10 صباحا حتى 6 مساء على سبيل المثال، اجعلها مقيدة في وقت مبكر من التغذية. إذا كان هناك أي شيء فتجاوز العشاء وتناول الإفطار. لسوء الحظ الناس يفعلون ذلك في الاتجاه المعاكس. 3. الماء. قم بشرب الماء وتناول الأطعمة ذات السعرات الحرارية السلبية قبل وجبات الطعام. ننصح بشرب كوبين من الماء البارد بدون نكهة قبل كل وجبة، سوف تملأ المعدة مما يجعل الشخص يشعر بالشبع أكثر. بالإضافة إلى ذلك قد يؤدي شرب الماء البارد على معدة فارغة إلى زيادة التمثيل الغذائي لساعات قليلة. نبدأ في حرق الدهون في الجسم، لكنها تعمل فقط بالماء البارد ولا تعمل مع عصير الفاكهة والشاي. وفي الوقت نفسه فلنتناول تفاحة أو سلطة أو طبق من الأطعمة التي تحتوي على أقل من 100 سعر حراري لكل كوب قبل تناول وجبة كبيرة يمكن أن يجعل الناس يشعرون بالشبع ويأكلون أقل بشكل عام. لذلك فإن تناول تفاحة تحتوي على 50 سعر حراري قبل العشاء يمكن أن يؤدي إلى استهلاك الشخص 200 سعر حراري أقل خلال العشاء، مما يوفر 150 سعر حراري. هذا هو السبب في أن بعض الفواكه والخضروات والمشروبات تسمى أطعمة ذات سعرات حرارية سلبية. 4. خل التفاح. كن من محب الخل، استهلك ملعقتين صغيرتين من الخل مع كل وجبة، فهي تزيد من إنزيم يخبر جسمك بأنك تعاني من نقص في الطاقة، لذا فإنك تحرق المزيد من الدهون. لإعادة شحن بطارياتك يجب أن يكون الخل وليس عصير الليمون أو أي حمض آخر. واحذر من عدم شرب الخل مباشرة لتجنب تلف المريء ومن الأسنان. بدلا من ذلك قم بتخفيفه في الماء أو رشه على السلطة. أي نوع من الخل سيفي بالغرض، على الرغم من أنني أفضل عصير التفاح لأنه يحتوي على عناصر غذائية مفيدة أخرى. 5. الألياف الغذائية. دع الألياف تعمل من أجلك، إنه ليس ما تأكله إنه ما تمتصه. يمكن للألياف التي لا يهضمها الجسم أن تحبس السكريات وتمنع الدهون والنشا أثناء تحركها عبر نظامك. إن الألياف يمكن أن تحبس السعرات الحرارية وتطردها من الطرف الآخر. قد لا تزال السعرات الحرارية عبارة عن سعرات حرارية تدور حول حوض المرحاض الخاص بك، لكنها لن تنتهي على وركيك. وجدت دراسة حديثة أن الأشخاص الذين يتناولون الكثير من الألياف تكون أوزانهم أقل. 6. الأطعمة الغنية بالمياه. أشعر بالامتلاء بالأطعمة الغنية بالمياه. يبدو الأمر غير منطقي،
لكن الأطعمة التي تحتوي بشكل طبيعي على الكثير من الماء مثل الخيار والطماطم والفراولة والعنب وغير ذلك هي أكثر إشباعا من الخيارات الأخرى، على الرغم من أنها تحتوي على سعرات حرارية أقل. تستغرق هذه الخيارات وقتا أطول لتناولها، مما يشير إلى أن الدماغ يمتلئ. 7. أضرار البيبسي. ضع بعيدا الصودا. إذا كان بإمكانك إجراء تغيير غذائي واحد فقط، فسيكون التخلص من المشروبات السكرية خيار جيد، وهذا يعني أن المشروبات الغازية والرياضية ومشروبات الطاقة أنها طريقة بسيطة لتقليل السكر المضاف. وتجدر الإشارة إلى أن تناول 240 سعر حراري من مشروب غازي يستغرق دقيقة واحدة فقط، بينما يستغرق تناول 240 سعرا حراريا من الجزر أكثر من ساعتين من المضغ المستمر. 8. الميزان. زن نفسك مرتين في اليوم، والميزان هو أداة ملاحظات مهمة. وتواصل الدراسات إظهار أن الوزن الذاتي المنتظم والمتكرر مرتبط بفقدان الوزن والحفاظ عليه بنجاح. في دراسة وجدت أن الوقوف مرتين في اليوم على الميزان بعد الاستيقاظ من النوم أفضل من التحقق منها مرة واحدة في اليوم. هناك قلق مشروع من أن يصبح الناس مهووسون بهذا الرقم الذي يظهر الميزان، حيث يمكن أن يكون له عواقب نفسية سلبية على الأشخاص الذين يعانون من اضطرابات في الأكل. ولكنه اتضح أنه باستثناء المراهقات ذات الوزن الطبيعي والذين لديهم تاريخ من اضطرابات الأكل، فإن جعل الناس يزنون أنفسهم كل يوم له في الواقع فوائد نفسية إيجابية. يوجد رابط أسفل هذا الفيديو يشرح الموضوع بالتفصيل. فضلا لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.